إلهي السماوي، يا ينبوع العدل والرحمة، يا من تحب أولادك إلى المنتهى، أنت الذي نفخت في الروح من فيض حبك، ولأنك أب صالح وحنون جعلتني شريك معك في ملكوتك المقدس. أشكرك من أجل يوم جديد ومن أجل فرصة جديدة. افتح ذهني وكياني في هذا الوقت لكي أستقبلك في داخلي. أبعدني عن شهوات العالم الرديئة وفيض حبك وفهمك في قلبي. أطلب منك أن تقودني أنا الأعمى إلى مرعاك، حيث ينمو قلبي بسلام بعيدا عن تشوهات الحياة. أشكرك من أجل حبك وعنايتك الإلهية التي تغمرني وتجدد قلبي وذهني، وتجعلني إنسان مستقيم يعرفك وينمو بحسب نعمتك. ابعد عني كل غشاء أو كل حاجز يمنع معرفتي بك. ابعد عني كل شك وكل محاولة إبليس لكي يبعدني عنك. اجعل يا رب كل الأشياء تعمل معا لخيري أنا. لك كل المديح والإكرام والسجود إلى الأبد. آمين.